السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير، وهذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. صلوا على الحبيب عليه خير الصلاة والسلام. مع ذو الاختبارات راني مانيش نحط بزاف الفيديوهات. ان شاء الله وليداتكم راهم يعقبوا مليح، انا وليداتي راهم عقابهم، وبصح ما قدرتش نزيد نوخر هذا الفيديو اكثر لخاطر رمضان وقرب. وبالنسبة للبنات اللي مازالوا ما صرفوش يحبوا يدوا فكرة على وش يشروا في رمضان، راني حطيت هذا الفيديو اليوم. جبت انايا هنايا 10 كيلو تاع سميد بالسوم تاع 43,000 كيلو. جبت متوسط خاطرش نعطي ندير به البسبوسه، ندير به الفطير. كي نحب ندير حاجة مطلوع ولا راه عندي شوية رطب راني مخبياته. جبت 10 كيلو فرينه تاع الدار، هذا متعدد الاستعمالات، هايلة، دير 50,000 الكيلو. نجيب منها 10 كيلوغرام. انا هذو يكملوا لي شهر تاع رمضان. هذه جبتها للعام. في النواره كما تعرفوا بلي راه même في الحوانت كل خطره يزيدوا في ال prix تاعها. جبت paquet كبير يدير 63,000 يشد لي العام كامل. جبت واحدة صالحه ب20,000، جبت واحدة القصبة ب13,000. الخل، جبت هنايا ثاني الطعام، كنت انا déjà مخبيه من قبل وزدت هذا الكيلو تما هنايا ب13,000. جبت ثاني مارغرين ماني ام حاطينها ب16,000 في سوبرات البركة. هذو المشتريات شريتهم هذا الشهر، وراهم كاين حوايج اللي كما شفتهم من قبل كنت مخبيتهم من قبل ومن بعد نوريهم لكم. هنا ثاني جبت القطايف هذه دير 13,000. جبت الكاوكاو ب45,000 كيلو نحتاجوه في التحليات. وجبت هنايا ثاني flan vanille، هذا كان خلاص لي كنت جبته كان خلاص لي يدير 30,000. انا نحب ال paquet الكبير كما قلت لكم مرارا وتكرارا يعجبني اكثر. جبت هذا الفلفل باش نخدم الدرسة يدير 12,600. تويسكو يدير 17,500 للحليب لولاد، و même كي تحبوا ديروا تحليات تلقاوها. انا كنت مخبيه ثاني 3 باي تاع thon، وهنايا لقيت هذا au thon ثاني لقيتهم promotion ب17,000. زدت جبت paquet واحد اخر. جبت واحدة pâté تاع الفرماج، واحدة موتارد لرمضان والخاطر رمضان تقعد لي ندير بها المايونيز، ندير بها les marinades، ندير بها les sauces blanches تجي مليحة. كاينه تدبيره، كاين هذو les verrines، الكؤوس راكم شفتوهم عندي من قبل، نستعملهم للتحليات يساعدوني هكذاك ما نقعدش ديما نحط les verrines تاعي ويتكسروا، surtout الا عندها ولاد صغار ولا تحب تبعث لجيرانها ولا تكون عندها عرضه. هذاك الكاطو الاول شريته للتحليه، الثاني يدير 18,000 والثاني هذا يدير 16,000 بيستو. جبت واحدة تاع حمود بوعلام شربات، دير 20,000، واحدة جامبو دير 16,000. جبت l'essuie-tout هذا 19,000 فيه 4. كنت مخبيه ثاني هذوك les serviettes en papier ثاني عندي. جبت هذه la marque باش نجربها وجربتها يعني عجبتني، تاع ديول فيها 12 حبه وتشوفوا اللون تاعها مليحة، تما déjà غير من برا تبانكم مليحة، و même كي جربتها بنينه. دير 8000 فيها 12 حبه. جبت منها زوج غير باش نجربها ومن بعد نقول راجلي يزيد يجيب لي parce que عجبتني. هذو الحوايج اللي كنت شريتهم ذا الشهر، والحوايج اللي كنت مخبيتهم من قبل عندي اللحظة هذه كنت فتحتها سماني حنبدلها ان شاء الله. عندي ال flan ثاني عندي من قبل تاع الكراميل، استعملت منه وقعد لي منه. ثاني عندي ال flan تاع ال fraise. عندي التاي، التاي بزوج انواع، كاين هذا اللي جابوه لي من الصحراء، وعندي التاي اللي نشري فيه من سوبرة البركة، اني مخبيه منه في رمضان نستعملو بزاف لاتاي. ومن بعد نزيد نجيب النعناع اليابس باش نشحرو يجي نعناع مشحر. هذه الباطه تاع ال thon اللي كنت مخبيتها من قبل. القهوة، ثاني جبت paquet، هذو كامل كنت مخبيتهم في الشهر اللي قبل. هنايا ثاني المايزينا نحتاجوها بزاف التحليات. paquet تاع روز نحتاجوه في un plat تاع روز، ولا تقدروا ديروا به ثاني ال macédoine. الحمص نحتاجوه بزاف، في les sauces blanches نديرو به المثوم، نستعملوه في شحال من حاجة. المكرون كما قلت لكم من قبل للولاد parce que ما يصوموش ديما، تما يلقاوه في الفطور كي ما كانش عندي في الغداء. الشيكولا هذه باش نزين بها الحلويات ولا ما كانش ولا التحليات ولا تقعد لي في رمضان للعيد. طماطيش انا نستهلكها بكثرة، جبت 3 كيلو كنت جايبتهم من قبل ثاني. ال confiture ثاني جايبتها الفطور تاع الصباح. ومن بعد سما هنا مانيش صارفه مصروف تاع حلويات العيد. حلويات العيد ان شاء الله في نصف رمضان راني نصرف لهم. كنت معولة نصرف لهم، بصح راكم شايفين كلش راه يزيد، تما يا ربي تكفي باش ديري ميزانية تاع حاجة واحدة. درت هنايا ثاني يعني مخبيه من قبل قرعه تاع مزهر. صراحة هذو شريتهم في الشهور اللي فاتوا، سما مانيش شافيه exactement بشحال شريتهم، هم في فيديوهات سابقين. الخل ثاني كنت مخبيه قرعه من قبل، بصح ما عجبتنيش هذه la marque تاع البركة، جاية شوية خفيفة. عندي هنايا هذو تاع التحليات viennoiseries ب goût chocolat هايلين تاع نواره، جايين كيما ال crème dessert، ننصحكم بهم، يديروا 4000. عندي واحدة ثاني سباغيتي للذراري في رمضان. هذه الطعام اللي كنت مخبيتها من قبل، هذا الكيلو اللي كان عندي من قبل في الكرتونه. شتو شحال تنفع اللي يقول لك زعما علاه تخبي من قبل، كل خطره تنقصوا حاجة حاجة تلقاوهم في رمضان كل حسنه. بالنسبة للسكر كنت مخبيه 8 كيلو، هما هنايا هنا 2 كيلو، ومن بعد دوك نلحق البقية. هذو ثاني كنت نخبيهم بالادخار، زعما هكذا كي نشري 5 كيلو نقص كيلو نخبيه رمضان، كنت نشري كيلو زايد ومن بعد وليت نجملهم، زعما اللي يكونوا مفتوحين نخبيهم، واللي يكونوا مبلعين، اللي يكونوا مفتوحين نجبدهم، اللي يكونوا مبلعين نحطهم. هذه ماني ثاني كنت شريتها من قبل، دير normalement 18000 في ذاك الوقت. هذه ثاني normalement نوع اخر تاع مقارون. Flan نوارة هذا ثاني كان عندي من قبل تاع الشوكولا. هنا sachet complet. شفتوا الله يبارك، تلقاو رواحكم لايمين حوايج بزاف، même les sacs poubelle كون عندي كنت ملايمتهم من قبل او في الكرتونه. بالنسبة للزيت ثاني بالادخار بالتنقاص غير بالليترا بالليترا حتى انا ومن بعد زدت شريت ثاني لترات، ولاو عندي 7 لترات تاع زيت، 2 لترات راح نخبيهم رمضان للعيد لحب ربي، وال5 لترات نحاول نقتصد فيهم في رمضان، ما نحبش ندير بزاف القليان على جال الصحة. ومن بعد هنا كي صورت هذو، من بعد تفكرت كاينه حاجة ما صورتهاش normalement دوك نزيد نلحقها، هي الزيتون. دوك نوريه لكم. لقيتو كيلو 700 يدير 77000 supérette البركة، جبتو هنايا. بالنسبة للطاجين حلو ما شريتوش، جبتو لي ماما ثاني. درك نوري لكم. يدير هذا الزيتون قلت لكم يدير كيلو 700 يدير 77000. بالنسبة للتوابل اللي قلت لكم جبتهم لعجوزي والفريك كنت مخبيتهم ثاني في ال congélateur جبتهم. وهنا ثاني الفرماج نسيت شاريه كيلو هنايا تاع كراتينيا. اما بالنسبة لتاع الطالي وتاع الحشو تاع البوراك هذوك راني نخدمهم في الدار وراني مشاركتهم معاكم في الوصفات، راكم تلقاهم في القناة نتاعي. وهذا تاع ال râpé نشري هذا تاع موندور الاصفر يجي هايل. بالنسبة لهنا العين بقرة جبتها لي ماما ربي يحفظها كي جاتني هذه الخطرة. والزبيب ثاني جبتهم لي. عندي انا ثاني نديره تفاح، انا شاركتكم في التدبيرات، دايرة الاسفرجل، كاين بزاف معلبات ولا مصبرات راني خادمتهم انا في الدار، راح نقصوها عني ثاني في رمضان. جبت هنا سميد تاع قلب اللوز، وجبت القرفة والثوم الغبرة. هذا واش زدت. وصلنا لنهاية فيديو، ان شاء الله نقول لكم رمضانكم مبارك، وان شاء الله يرزق كل محروم من كل حاجة متمنيها، الذرية، الرزق، اي حاجة راكم باغيينها ربي يعطيها لكم. ونقول لكم رمضانكم مبروك، وربي يديم هناكم وهنانا ان شاء الله. الى فيديو قادم ان شاء الله، سلام.